سلام الله عليكم أعزائي تلاميذ سنة ثالثة متوسط. أهلا وسهلا بكم معي في درس جديد. أعزائي متابعي القناة الجدد، أهلا وسهلا بكم معنا إخوتي في القناة. شرفتونا ونورتونا. ما تنسوش من فضلكم دعمونا بالضغط على زر الاشتراك وكذلك تفعيل الجرس حتى يصلكم جديد الدروس بإذن الله. تابعوا معي أحبتي، نواصل صفحة رقم 48. كما راكم تشوفوا أمامنا يعني هذا الجزء الثاني للنص اللي قريناه في لا بروميير سيكونس، يعني اللي يتحدث على لو تيتانيك لو بلو غرو نافير دو موند. يعني سابقا كنا قرينا الجزء الأول، اليوم راح نكمل الجزء الثاني بإذن الله. تابعوا معي. لو تيتانيك لو بلو غرو نافير دو موند. Deuxième partie. D'après Mary Pop, Hobsorn et Will Hobsorn, les carnets de la cabane magique. يعني هذا مصدر هذا النص. Voilà. À l'aube du dimanche 14 avril 1912, le Titanic croisait dans des eaux dangereuses. يعني في فجر يوم الأحد 14 أفريل 1912 لو تيتانيك يعني سفينة تيتانيك دخلت في مياه خطيرة. Le capitaine Smith avait déjà reçu des messages d'autres navires l'avertissant de la présence de glace dans cette zone de l'Atlantique Nord. يعني القبطان سميث يعني وصلته من قبل رسائل من سفن أخرى لنافير هي كذلك يعني سفن أخرى محذرة إياه بوجود الجليد في هذه المنطقة من المحيط الأطلنطي الشمالي. Mais le capitaine n'était pas très inquiet. ولكن القبطان لم يكن قلقا جدا. inquiet معناتها قلق. Voilà. À cette période de l'année, la glace était fréquente dans les couloirs maritimes entre l'Angleterre et l'Amérique. في هذه الفترة من السنة الجليد راح يكون يعني موجود بكثرة في الممرات البحرية الموجودة بين إنجلترا وأمريكا. Une dernière alerte fut envoyée vers 23h55. L'opérateur Jacques Phillips était débordé. يعني إنذار أخير بعث يعني إلى تيتانيك حوالي الساعة 11:55 يعني المستعمل أو هو موظف يعني جاك فيليبس كان قلقا جدا ولا أو كان مضطرب. Le télégraphe étant tombé en panne la veille, il avait un nombre impressionnant de télégrammes à expédier. يعني هذا الشخص يعني كان مضطرب وكان قلق لأنه التلغراف اللي هو جهاز إرسال البرقيات كان معطل أو تعطل في تلك الأمسية، وكان لديه عدد معتبر من البرقيات حتى يرسلها. Phillips prit en note le message puis le mit à côté. فيليبس يعني كتب الرسالة ثم وضعها جانبا. L'avertissement ne parvint jamais à la passerelle. يعني الإنذار أو التحذير لم يصل أبدا إلى غرفة التحكم. Juste avant 23h40, une des vigies aperçut une masse sombre émergeant à la surface de l'eau, juste sur la route du Titanic. وبالتقريب يعني قبل الساعة 11:40 أحد مصادر الأرصاد أو المراقبة لفيجي هي مصالح الأرصاد والمراقبة لاحظت وجود كتلة مظلمة تطفو على سطح الماء وبالضبط على طريق تيتانيك. La vigie sonna la cloche 3 fois, le signal de danger. Puis, il décrocha le téléphone relié à la passerelle. يعني المرصد يعني دق جرس 3 مرات اللي هو إنذار الخطر، ثم أجاب على الهاتف المرتبط بغرفة التحكم.
Que voyez-vous? demanda l'officier de service. ماذا ترون؟ طلب ضابط المصلحة يعني المختصة بالأرصاد أو بالمراقبة. Iceberg droit devant hurla la vigie يعني جبل جليدي يعني بالضبط أمامنا صرخ المرصد أو الشخص المكلف بالمراقبة. L'officier de la passerelle envoya un message au timonier de la salle des machines. Il lui ordonna de mettre en arrière toute et il tourna la barre à gauche toute. يعني هذا الضابط أو ضابط المراقبة بعث برسالة إلى القائد أو قائد غرفة التحكم وغرفة الآلات وأمره يعني بتغيير مسار السفينة. L'espace d'un instant, on crut même qu'il allait passer au large de l'immense bloc de glace. في لحظة يعني كنا نظن أن السفينة عبرت يعني أمام الكتلة الضخمة من الجليد أو الكتلة الجليدية الضخمة. Puis il y a eu un choc suivi d'un raclement. بعدها كان هناك اصطدام وبعد هذا الاصطدام حدث تشقق في السفينة. Le Titanic avait heurté l'iceberg. التيتانيك هو صدم الجبل الجليدي. فوالا أحبتي، هذا فيما يخص قراءة هذا النص وفيما يخص صفحة رقم 48. نتمنى منكم أنكم تتعودوا على قراءة هذا النوع من النصوص حتى تتعودوا على قراءة الكلمات وكذلك تكتسبوا رصيد لغوي جيد. فوالا أحبتي، فقط يعني راح نفتح قوس. يعني هاد الأيام مرناش كامل ملاح، يعني الوباء من جهة، المصائب اللي راهي تصب على البلاد من جهة أخرى. يعني صراحة القلب راهو يتقطع، يعني والله ما لقينا واش نقولوا صراحة. يعني ماناش قادرين نركزوا في الخدمة تاعنا ولا في حياتنا كامل. يعني حياتنا كاملة راهي مضطربة. نتمنى لكم الصحة والعافية. نتمنى يا ربي يهز علينا هذا الوباء ويحفظ البلاد ويحفظ اخواتنا في البلاد. تعازينا الخالصة لكل ضحايا هذه المأساة الوطنية من أفراد الجيش ومن إخوتنا في الولايات المتضررة. صراحة يعني يعجز اللسان عن التعبير. فوالا شدة في ربي وخلاص. فوالا أترككم في رعاية الله وحفظه وسلام الله عليكم.